طيب إلهام مالك سلمان أحمد، الحركة الشعبية لتحرير السودان. نحن من المؤسسين للعمل السياسي في الحركة الشعبية، كنت من ضمن لجنة ال24، وأخيرا اشغلت منصب مساعد في مكتب نائب الأمين العام. تم احتغالي من داعي حزب الأمة في يوم 4/7/2012. كانت في الندوة بتاعت الإطار البديل، وأنا خارجة من الندوة معي مجموعة من الرفاق. تم علي القبض بواسطة حاج الأمن، وتم وضعي في عربية بوكس كاشف وودوني لمكاتب الأمن في الخرطوم. بعد ذاك إنه حاولت إنه أنا أغني على الأمن على إنه ما في داعي لإنه أنا أبيت في الوقت الليل، وأحسن أنا أرجع على المنزل وبكرة الصباح يجوا يتم استجوابي، فأصروا على إنه لازم يتم الاحتغال بالميتا. بعد ذاك بيت في المكاتب تحت الأمن، والصباح تم استجوابي. يعني كنت في ذاتي كنت منزعجة ونفسيتي كانت تعبانة جدا، إنه الليل كله ما نمت، وما في كان يعني ما كان في أمن إنه الزول يكون نايم في مكاتب وحتة مجهولة ما معروفة وين، وأسرتي ما عارفة أنا بالضبط كنت وين. فبعد ذاك كان الاستجواب استفزاز، وفيه استفزاز لفظي من قبل ناس الأمن، وانتهاكات لشخصي، وكمية من الاتهامات غير مبررة، وخاصة في الجانب الأخلاقي وفي الجانب السياسي. وكانت يعني أكثر حاجة استفزازهم في الحتة تحت القبيلة، وإنه كيف أنا أنتمي للحركة الشعبية، والحركة الشعبية يعني هي ما كلها ما من الشمال، ما منتمية للشمال، والأفضل أنت كنت تكوني مع المؤتمر الوطني طالما إنك أنت من الشمال وكده، وكلام ما يعني أساسا ما عنده أي موضوع، وما عنده أي يعني ما كلام مؤسس يعني، ولا نقد مؤسس، وما في أي تهمة اتوجهت لي. يعني كان حتى هم بيصروا على إنه أنا ما مجاوبة معاهم، وبيحولوني من مكتب لمكتب، والمكتب الثاني بلاقي فيه 3-4 أنفار برضه، وبرضه بيضغطوا علي على إن أنا أجاوب معاهم، وإذا ما جاوبت هم حيضطروا يرموني في حتة ما معروفة يودوني وين، وما معروف ياخدوني وين. فأنا أبدا ما خفت، وكنت ثابتة جدا، وما كان يعني أي خوف إنه عايزين يعملوا فيني، لأنه أنا أساسا ما عملت أي خطأ، وأنا زول عندي قضية وعندي فهم محدد. عشان كده إنه الأمن ما حيرهبني ولا بيخليني إن أنا أغير رأيي عشان أخاف إنه حيودوني وين. وحقيقة جد ما كنت خايفة، وما كنت عارفة هم حيعملوا فيني شنو. في نفس الوقت كنت ثابتة، وبواجه كل الأسئلة اللي بيسألوني لها، وبجاوب على كل الأجوبة اللي بيسألوني لها. وفي النهاية هم بيقولوا أنا ما جاوبت معاهم، وقال لي إحنا حنمشي نوديك في حتة ما عارف حتكوني وين. فقلت لهم ودوني أي حتة عايزة تودوني فيها. في النهاية ودوني لمكتب تاني، برضو تم استجوابي تاني، وآخر النهاية تم تصويري وفيشوني. وبعد ذاك عملوا لي تفتيش شخصي بشكل مزعج جدا، وبعد ذاك تم احتغالي في سجن ضمان. والحاجة المؤسفة إنه الواحد ما كان معاه أي ملابس، وما كان في يعني اتصال بالأسرة عشان يجيب لك ملابسك بسرعة. فقعدت أكثر من 8 يوم، أكثر من أسبوع، بنفس الملابس اللي أنا كنت قاعدة بيها. فدي كانت حاجة صعبة شديد. فبعد ذاك إنه ودوني لزنزانة مقفلة ما فيها تهوية، المكيف خسران، كان معي 2 من المعتقلات وجدتهم هناك بيعانوا من الحر. فإحنا قعدنا حكاية بتاع 4 يوم بدون مروحة بدون مكيف، حتى واحدة من المشتغلات اتضايقت وحصل لها كتمة في نفسها وكده. بعد ذاك اضطروا إنه يحولونا لزنزانة ثانية فيها مروحة ومكيف. كانت الإضاءة مزعجة دايما ليل صباح ومساء، ما كنا بنعرف الصباح من المساء من الظهر. لو ما جات بتاع الأمن دقت لنا الباب على إنه ده وقت الصلاة وكده، بس نعرف الوقت بين ده الصبح ده الظهر ده العصر. ما في حاجة بنعرفها. كان الطعام اللي بدونا له طعام رديء جدا، وما كانت يعني ما كان في يعني احتينا خاص كده ده. وكانت في مشكلة في إنه كيف نحن نمشي، الواحد يمشي الحمام، وكان بيحددوها لنا بوقت محدد، لكن نحن مجموعة قدرنا نضغط وأضربنا من الطعام لمدة يوم. بعد ذاك يعني ادونا فرصة إنه أي واحد عايز يمشي الحمام في أي وقت إنه ممكن يمشي. دي كانت من الحاجات الصعبة جدا. بعد ذاك كان في ضغط نفسي بالنسبة لي أنا، وحتى بالنسبة للمعتقلات الآخرات،
إننا كلنا ما كانت توجهت لنا أي تهمة ولا أي مادة ولا عارفين إحنا حنقعد كم يوم. اشتغال تحفظي، وما عارف إنك في ناس مشينا لقينا في مجموعة من السياسيات تموا 5 شهور، واحدين تموا 3 شهور وقاعدين من غير أي تهمة يعني. فكانت دي بالنسبة لنا إحنا كلنا كنا منزعجين، لأن الواحد ما بيهمه إن شاء الله ممكن يقول لك حكم عليك ب10 سنين وتكون عارف تهمتك، دي كانت ما بتكون مشكلة. لكن المشكلة جابونا لا عندنا تهمة ولا ورونا حاجة، وقاعدين تحفظ بدون أي مادة يعني، بدون أي حكم. بالنسبة لي أنا كتجربة أول مرة أقعد في معتقل لمدة طويلة، كانت هي تجربة يعني صعبة شوية، لكن الواحد لأنه عنده عزيمة وعنده قضية محددة وعارف نفسه جل شنو، ما كان بيستحمل كل الصعاب اللي واجهته وكل المشاكل من أجل إنه هو عارف روح إنه هو جاي هنا ليه وهو بيعمل في شنو. وبالعكس أنا بفتكر إنه التجربة دي ما زادت، ما خلت إنه الإنسان بقى ضعيف ولا يتنازل من مبادئه ولا من قضيته، بل زادتنا. أنا متأكدة أنا والمشتغلات اللي معاي كلنا كنا أكثر تماسكا، وإنه حندافع عن قضيتنا إلى أن الواحد يصل للهدف والأمل المنشود. والقضية أساسا ما في زول كان عنده قضية شخصية، كلنا قضيتنا السودان، وكلنا همنا إنه السودان يكون زيه زي الدول الثانية وياخذ استغلاله، وكلنا بالنادي وكل المشتغلات بالرغم إن كنا مختلفين في أحزابنا السياسية والمجموعات، وحدة مجموعات شبابية وكده، لكن كلنا كنا بنتلاقى في فكرة واحدة، وكان هدفنا واحد هو إنه السودان وإسقاط النظام ونجيب نظام بديل، نظام ديمقراطي، دولة تسع الجميع بتعددنا وتنوعنا واختلافاتنا السياسية والدينية والقبلية، ودولة القانون. وده كان الهدف بتاعنا، عشان كده كلنا كنا عارفين احنا عندنا هدف محدد. الناس كنا متماسكين وقضينا الفترة دي ما كانت فيه صعوبات. ومن هذا المنطلق أنا بدعي كل النساء اللي هم ما مروا بتجربة الاحتغال، هي أساسا عملت التجربة دي عشان يخوفوا بها النساء الآخرات. أنا أفتكر إن هي دي ما حتخوف النساء، وأي امرأة أنا بعرفها سودانية عندها قضية دي ما حتخوفها إنه حيحتغلوها 2 أو 3 أو إن شاء الله 10 سنين. طالما الزول عنده قضية وعنده هدف عايز يوصل له، ما في احتغال بخوف، ما في سجون بتخوف، وما في أمن بيقدر يعمل قمع لأي زول طالما الإنسان عنده قضية. عشان كده بقول للنساء والشباب وكل الناس اللي بينادوا من أجل السودان الجديد إنهم يكونوا متماسكين ومتضامنين مع بعض، والاحتغال ما بيزيد الناس إلا قوة وتماسكا وصمودا، وإلى أن ننتصر، والنصر حليفنا.